النهارده هاخدكم في رحلة إلى كتاب بيعتبر من أغلى وأغرب الكتب في العالم، كتاب لحد الآن لم يفهم أحد ما فيه أو بأي لغة تمت كتابته. أول ما بتشوف صفحاته تحس إنك في عالم غريب، عالم عبارة عن شيء لم تروه من قبل، يشعرك وكأنك في عالم من الجن أو الشعوذة، مع الشعور بالخوف. غير إن اللغة اللي اتكتب بيها تحس إنها لغة كائنات فضائية وليست لغة معروفة. أحيانا وأنت ترى ما بداخله يأخذك الخيال إلى العصور الوسطى أو إلى العصور القديمة، بالرغم من أن الكتاب حديث وتم كتابته في سنة 1979، يعني تقريبا من حوالي 43 سنة، وتم نشره في سنة 1981، لدرجة أن بلغ سعر النسخة الورقية الواحدة $2000. ولكن بعد زيادة الطلب عليه وارتفاع شعبيته تم صياغته من جديد وإعادة نشره ليصل سعره إلى $125، ليصبح بذلك في متناول القراء ومحبي الفنون وعشاق الغرائب. أهلا بكم، أنا ناجي أحمد، والنهاردة هنتكلم عن كتاب كودكس أو مخطوطة سيرافيني. بس قبل ما أبدأ بالفيديو ما تنساش تعمل لايك، ولو أنت أول مرة بشوفنا في القناة ما تنساش تشترك في القناة علشان يوصلك كل جديد من قناتنا. ويلا بينا نبدأ على بركة الله. كلنا عارفين إن أي مؤلف بيكتب كتاب بيكون عايز يعالج مشكلة أو بيبحث في موضوع معين، أو بيحاول إن يوصل للقراء أفكاره ومعتقداته حول موضوع محدد. يعني باختصار هو أن أي كتاب له فكرة ومغزى بغض النظر عما يحتويه الكتاب. وعلى مر التاريخ صدرت بعض الكتب الغريبة اللي بتعتبر مصدر للدهشة والاستغراب، ومن بين هذه الكتب هو الكتاب اللي معانا النهاردة. هذا الكتاب عند رؤيتك لصفحاته يعتقد الواحد مننا بأنه أمام عمل محير ليس له تفسير ولا حتى مدلول، كتاب يخبئ بين صفحاته عالم من الخيال مثير للدهشة والإعجاب. مخطوطة سيرافيني أو كتاب كودكس هو كتاب خيالي بكل ما تحتويه الكلمة من معنى. ألفه الفنان والمصمم والمهندس المعماري الإيطالي لويجي سيرافيني، اللي اتولد في روما سنة 1949، وكتب هذا الكتاب وهو عنده 27 سنة، واستغرق تأليفه 3 سنوات فقط ليتم نشره لأول مرة سنة 1981 في مجلدين كبيرين، لدرجة إن في الوقت ده اعتبر هذا الكتاب أغلى كتاب في العالم بالرغم من إنه غير مفهوم. تم كتابة هذا الكتاب بلغة وأبجدية لم تكن موجودة من قبل، ولا حتى موجودة في الزمن اللي احنا فيه دلوقتي، ولا حتى موجودة في أي مكان على كوكب الأرض. هي أبجدية مخترعة من وحي خيال المؤلف، وربما قال البعض بأنها لغة كائنات فضائية، وده اللي خلى الكتاب له أهمية وزود من درجة غرابته. الكتاب مكون من 360 صفحة مقسمة على 11 فصل، كل فصل بيصور جانبا من جوانب الحياة في عالم سيرافيني الخيالي. فالفصل الأول فيه بيصور مجموعة من النباتات ليس لها أي وجود على كوكبنا، أما الفصل الثاني فعبارة عن رسومات لعالم الحيوان التي ليس لها وجود في أي مكان في العالم، والفصل الثالث بيصور مخلوقات فضائية ثنائية القدمين لا يعلم أحد عنها شيئا وإلى ماذا ترمز هذه الأشياء. وفيما كان يفكر سيرافيني عندما بدأ في رسم هذه الرسومات البسيطة والغريبة. أما الفصل الرابع فبيبحث في مجال الفيزياء، والفصل الخامس فبيبحث حول الآلات واختراعات ذات أشكال هندسية معقدة تؤدي وظائف غير معروفة، والفصل السادس مخصص في عالم الأحياء وتشريح الجسم البشري بشكل معقد ومثير للدهشة، والفصل السابع فبيصور العالم الخرافي الذي ليس له مثيل إلا في عقل وخيال المؤلف. أما الفصل الثامن فعبارة عن رسومات حول الكتابة وأدواتها وأساليبها، والفصل التاسع بيدور حول المأكولات في هذا العالم الخيالي. أما الفصل العاشر فبيشرح بعض الرسومات اللي بتدل على الألعاب وطرق الترفيه في هذا العالم الغير مفهوم. وأخيرا الفصل ال11 بيضم مشاريع معمارية وأفكار هندسية معقدة. صفحات الكتاب عبارة عن رسومات مزينة ولها نمط أشبه بالخيل، وأيضا صور مرسومة من سيرافيني بقلم رصاص وملونة، ودي رسومات غريبة من وحي عقله لا توحي بأي شيء رأيناه قبل ذلك. هذه الرسومات تشبه السحر، وعند النظر إليها والتدقيق بها تشعرك بالخوف والفزع، وبجانبها نصوص غير مفهومة بتشرح ما هي هذه الأشياء، ده على أساس إن احنا يعني فاهمين الشرح لما هنفهم الرسومات. ما علينا،
وتقريبا اللغة دي تم ابتكارها من وحي خيال المؤلف، وده اللي بيخليها من المستحيل إننا هنفهمها في يوم من الأيام. ده غير إن الكتاب من الجلدة للجلدة لآخر كلمة فيه لغز لم يستطيع أحد إلى الآن فك شفرات هذا الكتاب. ولكن الطريقة اللي تم رسم الأشكال بيها واللغة اللي بتوصف الرسم يعتقد بأن لابد وأن يكون لكل شيء فيه معنى، وده اللي خلى بعض الناس انهم يبحثوا في الكتاب، لدرجة ان فنانين كبار حاولوا دراسة هذه الرسومات ولم يتوصلوا لشيء. وكمان بعض الفلاسفة فكروا كتير في معنى النصوص اللي مكتوبة وايضا لم يتوصلوا لشيء. وخبراء في فك رموز التشفير حاولوا فك رموز هذه الرسومات واللغة اللي اتكتب بها الكتاب، ولكن دون جدوى. وغريب ان مصمم الكتاب نفسه صرح عدة مرات انه لا معنى من كتابه ولا يوجد به أي إلغاز وإنما هي مجرد لعبة. وكمان قال إن الأشكال اللي تم رسمها بهذا الشكل لضمان وصول الكتاب إلى أكبر عدد من الجماهير والخروج من الدائرة المغلقة للفن والشكل التقليدي. ولما سألوه عن الأبجدية اللي تم استخدامها في هذا الكتاب قال بالنص: ما أردته من خلال الأبجدية التي استخدمتها هو إيصال ذلك الإحساس الذي يشعر به الأطفال وبيديهم كتاب لا يفهمونه، ولقد استخدمت هذه الأبجدية لوصف عالم خيالي. وقال أيضا إن هذه المخطوطة قد أصبحت محببة للجماهير ومرغوبة من قبلهم لأنها تجعلك تشعر بالراحة أكثر من خيالك، ووجود عالم آخر مستحيل ولكن وجود عالم خيالي قد يكون ممكنا. ورغم كل التصريحات اللي أدلى بها سرافيني إلى أن البعض ما زال يتنافس في حل ألغاز هذا الكتاب، وكأنهم مصرين على أنهم مستمتعين بهذا العالم الافتراضي الذي لا وجود له إلا في عقل الكاتب. وإلى هنا نكون قد وصلنا لنهاية حلقتنا، واللي أتمنى يا رب أن تكون عجبتكم، وأشوفكم على خير في حلقات جديدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.